شو أعمل إلي شو قلبي معلق فيها من قدر الحاجة الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل إلي شو قلبي معلق فيها من قدر الحاجة الحكيو صاير بحلم فيها. جنن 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 الله يكرمني فيها. جنن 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 الله يكرمني فيها. Assalam alaikum. So welcome back to the another video. So in this video I'll give you a tutorial of how to tie a ahmama or imama, because this is sunnah in our industry to how to tie a ahmama or imama. Then please keep on watching my video. شو أعمل إلي شو قلبي معلق فيها من قدر الحاجة الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل إلي شو قلبي معلق فيها من قدر الحاجة الحكيو صاير بحلم فيها. جنن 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 الله يكرمني فيها. جنن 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 الله يكرمني فيها. Two ways of how to tie a imama, then please imama sunnah, because this is sunnah. So if you like my video, then please subscribe to my channel and press the bell icon as well. So yeah, that's the tutorial for today. Bye guys. شو أعمل إلي شو قلبي معلق فيها من قدر الحاجة الحكيو صاير بحلم فيها. شو أعمل إلي شو قلبي معلق فيها من قدر الحاجة الحكيو صاير بحلم